حبابنا السلام عليكم، تحية ليك كبيرة الشيخ. ما تنسوش حبابنا ال partage و les commentaires، هذا نسحقكم فيه الفيديو وسمعوا معنا، وتحية لكم كبيرة. اسمع معايا. طلقتني المرأة، طلقتني المرأة، المكتوب. يعني جيت وحدك؟ جيت وحدي، يعيشك وان شاء الله هي ومرتي من المنبر هذا، يا ربي ان شاء الله يقولوا لي مرتي وولادي، parce que مرأة زينة وعشرة زينة وما شفت معاها غير الخير. والله مرأة زينة وعشرة زينة وجاتني بخير كبير، ما كتبش المكتوب معها برك. وكان نلقاش كيف نرجعها، حللتها باش ترجع لي، ما حبتش. عندي زوج بنات وطفل، ولادي، surtout ولادي. والله حتى تبيبليو هذا الهضرة ما عنديش مشكل. كنت ترجع لي مرتي ولادي هي الفرحة تاعي. هادو هما الزعامة. تحية لك كبيرة الشيخ، تحية لك كبيرة. ان شاء الله تولي لك في اسرع وقت ب les commentaires وبال partage، ال message يوصل. وتحية لك كبيرة، وان شاء الله تولوا الاسرة كما كانت بكري. وراه في خاطره يرد العائلة تاعه، وراه في خاطره يرد ولاده، وراه في خاطره يرد مرته. تحية لهم كبيرة هادو الناس الرجال اللي دايرين كيما هكا. ça fait plaisir الرجال اللي كيما هكا ويهضروا في نساهم في الخير، ويهضروا في نساهم باش يردوا العائلة تاعهم ويردوا نساهم ويردوا الاسرة. تحية لهم كبيرة، الله يكثر من مثل الرجال اللي كيما هادو. تحية لهم كبيرة. هذا ان شاء الله من هذا الفيديو ان شاء الله ال message يوصل. تحية لهم كبيرة احبابنا بال partage و les commentaires تاعكم. هذا ما فيه لا بنيها لا عوم ما تزعط لا والو. حنا نتمنوا ان شاء الله الاسرة تولي كما كانت بكري، وان شاء الله تكون فرحان في قلبك وتفرح مع اولادك وتفرح مع دارك ان شاء الله. احبابنا ما تنسوش ال partage تاعكم، وتحية لكم كبيرة والسلام.